مبروك يا استاذ نبيل، المدام حامل. الف الف مبروك. يعني طب انا ممكن اشوفها دكتور من فضلك؟ انا لسه مديها حقنه دلوقتي ونامت لانها مجهده جدا. طبعا ما بترحمش نفسها شغل يا دكتور، شغل مرهق. ده مش ممكن يحصل تاني خصوصا الشهور الجاي. ما هو غصب عنها يا دكتور، طبيعه الشغل في شركتنا بتحتاج مجهود كبير ولف كتير. الجنين وصحتها اهم، وبعدين مدام نبيله محتاجه راحه على الاقل اسبوع على السرير. اسبوع؟ ما تنسوش يا جماعه ان دي اول مره في الحمل، ثم ان سنها مش صغير. اسبوع ايه يا دكتور؟ خد راحتك يا دكتور، ان شاء الله ترتاح سنه. لا لا مش للدرجه دي، هي مجرد ما ترتاح هتشتغل ساعه او ساعتين بالكتير. عن اذنكم اتفضل. دي مشكله. مشكله ليه بقى؟ مشكله ليه؟ مشكله عشان انتوا مفيش في حياتكم غير الشغل. انا مش فاهم يعني نظيم ده عامل لكم ايه؟ انا مش فاهم، كانه عامل لكم عمل. ممكن حضرتك تهدى شويه؟ مفيش داعي للعصبيه دي. انا اسف. ولا يهمك، انا مقدره طبعا. انا كمان يهمني نبيله وصحه البيبي اكيد، بس غياب نبيله عن الشغل فعلا هيتسبب في مشكله. اه عادي ما يتسبب في مشكله، ايه اللي هيحصل يعني؟ مشكله اكتر من اللي احنا فيها دي دلوقتي؟ ارجوك بلغي نصيم بتاعك ده انه انا لو اضطرتني الظروف ان انا اقعدها في البيت خالص نهائيا نهائيا من غير شغل، انا هعمل كده. انا لا اتورع ان انا اعمل كده من فضلك. ممكن ناجل الكلام ده دلوقتي؟ انا هقعد مع نبيله لحد ما اطمن عليها. انت بقى يا ريت تروح تجيب حد من اخواتها او مامتها يبات معاها، الموضوع ده محتاج ست على فكره. لا لا اتفضلي حضرتك، انا عارف هو مطلوب منه ايه. اتفضلي حضرتك وانا هتصرف. انا اتفضلي عشان السياح انتوا سايبينهم لوحدهم ونظيم هيزعل والسياحه هتبوظ وهتبقى مشكله كبيره. اتفضلي حضرتك اتفضلي. اوكي عن اذنك. اتفضلي اتفضلي. من فضلك ممكن احس الضغط؟ ألف ألف مبروك يا حبيبي يا ابني. أيوة عشان يبقى اسم أبوك وسلساله في الدنيا. بس أنت غلطان، كان لازم تعدي عليا لما عرفت إنها تعبانة وتاخدني عندها. لا يا ماما أصل أنا اتلخبطت. أيوة اتلخبطت لما إلهام زميلتها في الشغل كلمتني وحكيت لي اللي حصل. ها؟ لا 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 تيجي فين؟ تيجي فين؟ تاكسي إيه اللي هتيجي بيه بس؟ بصي أنا هكلم مامتها تيجي تقعد معاها وهعدي عليك أجيبك تزوريها. أيوة كده. بالظبط بالظبط ايوه كده احسن كده احسن يا حبيبتي. طيب ماشي ماشي يا ماما يلا. ها مع السلامه. الله يسلمك. زلزال زلزال قصه وموال.